في التمر حارت ما نديرش لامان في الصحابات، ما نديرش لامان في الخواتات، خواتاتي ولا واعرات ماشي صحابات. تنقول يسرا لي يسرا اختك jamais تقولي عليها كلمة ماشي مليحه، بصح دروك تقولي كلمة ماشي مليحة على اختك normal. دروك قولي وزيدي وعاودي وهضري وما نشري ما نشري ما نشري ما نشري ما نشري ما نشري. وجات مع وحده برانيه ما تغيرنيش، قلت روح تقود البراني، روح يقود براني براني. اختي الله يسترنا يا امه، هاد الخواتات هادو اللي ولاو كي العديان، الله يسترنا يا ربي ان شاء الله، الله يعافينا يما. ناس الغيوره الحقوده، من شر حاسد اذا حاسد. مولا تروكي دروك ما مشي البراني اللي ولا يعينك ولا غير منك ولا خوك غير منك ويعينك ويحسدك ويقاحرك، ماشي براني. براني ما قوال براني اللي خرجت حاجة من هذاك راه براني، هذاك راه normal، هذا كما قال on s'en fout. نوال محكه جديدة وراهم. ما على باليش حطيتوهم. انتي حطيتيهم ماشي انا حطيتهم.